اروح السي الاخضر، الله يفتح عليك ان شاء الله القشبين البيضاء اليوم. صباحكم بالربح والعافية. صباحكم بالربح والعافية ان شاء الله. اجوا على جهة. دخل دخل دخل، ادخل حبيبي ادخل. رجع لنا يا ابو الاربنتيه، قول له روح روح الداخل. اهلا وسهلا ومرحبا، صباحكم بالربح والعافية ان شاء الله. ما تقلقوش ما تقلقوش. وش؟ روح روح داخل، روح داخل، روح. عمكم الاخضر راه يسويه في الدعوة. واحدة واحدة ثلاثة باصص بها. خرج لك البيتها، روح تدخل لك ضيقه يا حبيبي سكرها. خلاص رقد، اي رقد قدمها يا مش استنى. لا قد قد اخوي سهل بحبيبي قرب. وش اخوي لاباس؟ طلعوها؟ ها معليش خلاص تربح تربح تربح. ها هو الاخضر، ها هو الاخضر. روح ماركي نمرو قعد الاخضر وروح. هيا تربح، روح ماركي نمرو قعد الاخضر وروح. ربي يحفظكم ان شاء الله. ورا الاسيزي خويا هذه 50 مليون بيعتها وعطاونا فيها مش عارف شخصي الاخضر. عطاوني البارح هنا عطاوني 32. عطاوك 32 مليحة زينة الله يبارك. هيا الاخضر اربح عليك. بعد يا شيخ منير، روح جيب لنا وراه. اي هذه فيها مش فيها قاد اخوي، فيها اللباب، فيها الكازا، فيها الكاز، البراد، كلش الله يبارك. موتور عظيم. شحال سومه؟ سومه هذه normalement 63 برك. اي 63 الف. هاي قال لكم 63 مليون. ورا مول هذه روح. هات لي رقمك يا قاده، هات لي رقمك. هات الرقم الهاتف تاعك. صفر. هات لنا رقم الهاتف تاع هذه. عندك؟ ايه خلاص هي روح. 0 0 6 0 7 هذه 0 7 91 91 44 44 09 0 9 42 42. وش فيها سبيق اخوي؟ فيها des retouches، فيها ضربه في l'arrière، فيها ضربه في l'arrière، ضربه كبيرة ولا قحويج؟ فيها لا l'arrière فيها ما. ايه وسومك شنو عطاك فيها؟ حوالي 66 باش تقول لي سرع 66. عطاوها لي هنا. ياه ايه نكتب البيع شي عطاوك ما بعد شوف تسنى 66 وكحله ولا باز وفيها ضربه يطلق الرناق علي. هاي فيها سبيقه هاي. ايه فيها الباب. ايه وري صارحني راح مع لبويا، صارحني على السبيقه راح مع والدي. فيها كابولين، فيها كابولين وباب وقص على لاري. هذا انا وراها يا شيخ الاخضر صح. كاينه هذه وش عطاوك فيها ورا هذا؟ شحال عطاو؟ 75. قال لك هذه عطاو لي 75 مليون فيها voile. صح السي حمزة هات لي رقم الهاتف اروح. 06 58 27 74 93. شحال بيعتها هذه؟ هذه قال لكم 80 مليون بيعتها. 80 مليون البيع تاعها. واش راه فيها سبيقه؟ فيها l'arrière هذاك. قال لكم فيها pare-chocs ولا l'avant ولا l'arrière. هاي فيها لا هذا اللي منا ولا l'arrière اللي من هيه. بصح لاباس لاباس. فريدة زينة. هذه عطاو 77 مليون. صح. وراه هذه عطاو 35. هذه 45 مليون. روح اي روح للدمبير بعد نهبطوها كل ال matériel من هنا. ما تقلقوش برك. 25 مليون. شوف ايه شوف والله يبارك. شوف والله يبارك راه مرفود الفوق. ياه تطلع الفوق وين تطلع وين تطلع الفوق كاع. ها خيرات الله يبارك. هذا 25 مليون تاع chantier يخدم هايل كوكا كولا كاع. ايه موتور ينوض بال démarreur ناخذ في الله يبارك. كل العلا اللي وراه راه فايت ال 500 الفوق العلا يرفد حتى ال 500 الفوق. معناتها كاش واحد حاب يخدم به مرحبا به، عنده chantier عنده كذا. ها هذا الدامبير 25 مليون وفيه facilité. صح. هذه هاي وين ب 110 وفيها المساعدة وفيها ال facilité. روح اصبر شوف دقيقة دقيقة دقيقه. هذه 50 مليون. 35 فيها المساعدة. هذه 35 مليون وفيها المساعدة فيها ال facilité. هذه 45 مليون. هذه 45 مليون مازوت جهدها وجهد حالها تاع واحد يقضي صوالح. هذه 65 مليون. سابقين هاكي شغل السبقات، سبقات البنسوات مسبوقة بال وراه خوتي. هذا مسبوق بال pince والاخر مليح. هاي هذه كاين نقول له ذاك نقول له جديدة عطاو 65 côté زين و côté مسبوق بال البولو. هذه قداه البولو وراه موله، وراه مول البولو. هاروح عليا يا حبيبي، هاروح هذاك رزق الناس. بويره تحياتنا ناس البويره. وين في البويره حبيبي؟ عطاك مول السيمبور تاع البيرين نقول له ماذا بك؟ قال لك اروح عليا البارك. ايه مول السيمبور تاع البيرين 40 غير زين. اروح علينا عربون الناس ورجعنا عربون الناس. وربي يحفظك ان شاء الله. وربي يحفظك ان شاء الله. السيمبور تاع البيرين. ايه سامبول بعت هنا وداروا العربونش. دار العربون السجن. وما رجع. وباع لواحد اخر. وباع لواحد اخر. باع لواحد اخر راه يسكن في البيرين السيمبول. رجعنا العربون تاع الناس ولا نطلعوا فوتوك. هاتي رقم الهاتف، هاتي. رزق الناس ربي يحفظك ان شاء الله. اعطيني رقم الهاتف. 07 07 93 93 46 46 00 00 22 22 بالعباس. وش فيها موتور هذه؟ un quatre un six. افتح تشوف فيها. قال لكم لا المسبوق برك. ها هو قدامك هنا السيد ذاك. قول له واش عطاك فيها؟ قول له شحال تبيع فيها بالك يديها عليك بالك كذا. يا خويا وراك في البويره ولا وين؟ في البويره. ايه الناس البويره ربي يحفظهم ان شاء الله. لا كروه مقلوبة ولا هذه هي؟ لا لا هذيك هي. يا راجل يا راجل. لا لا هي من تحت كلشي في هذه ومن مدة من سي بوسط شحال داير لها numéro؟ بصح يا والله غير مقلوبة. لا لا والله غير مقلوبة. ماشي مقلوبة. هاي هي منها. اصبر. يا جماعة في التعليقات la courroie تركب هاكا القاوري داير هذا حروشيه باه تركب الفوق. مقلوبة ولا غير مقلوبة؟ مقلوبة يا راجل. يا اخو ماشي مقلوبة. هاي لك هنا تشوف ندير الداخل هذا لازم تفوت عليه. ذاك ندوسوا على جالها ذاك من بعد نجي نفهمك فيه. هيا خلينا موتور باطا ولا suspension واش زينين. هيا تربح بينا موتور ناقص شوية يفور. قال لكم موتور يفور حوايج. هاي صالوها زين خريده زينة جهدها وجهد حالها. ما تفرح بها لا نسيبه لا القرداش. ما تفرح لكش نسيبه كي تعود مليك. روح عليا باه هذه ما تفرح لكش. ما يفرح صباح تصبح تيقني. صح زينة صندوق زين صندوق زين الله يبارك فيها. لا l'arrière هذا ثاني مسبوق. لا لا المسبوق لا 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 هذا لا المسبوق المالا مسبوقة. لا لا فيها رشه فيها. هاي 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 هنا ventouse مسبوقة عزيزي. بني مسبوق. مو الحربة تولي له؟ لا لا منوش. هيا روح. عنده كراج يبنيها كروس هذا. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه 35 مليون. 35 وهذه هي وين هذيك اللي من عطاو 35 وهذه اللي منها بالغاز عطاو 35 مليون. صح عطونا 35 سنة. اصبر اصدق القول يا صديقي العزيز. وعطاو 35 باع. قال لك الصندوق يمشي السلعة. صحيت عطاو 120 وراها ايه هذه عطاو 35 مليون. روح ابني وراها هذه 75 هذيك 207 كاين زوج. اصبر شوف دقيقة برك. كاينه هذه فيها 1 6 HD 75 مليون 75 وكاينه هذه عطاونا 77 مليون. هاي كاينه هذه الاكسنت تاع الشيخ الاخضر. ارواح لي يا حبيبي. هذه البيع ب 80 البيع مولاها قال لكم البيع ب 80. الله يجيب الخير الله يجيب الخير ان شاء الله. قول ان شاء الله يطيح الصوت. طاح الصوت. طاح باع طاح كانت الاكسنت 2002. هذه شحال 25 ولا 22؟ 22 مليون. هاي اركب ورا مكروز طلعوا numéro ما عطاولوش. واش عطاوك في هذه؟ واش فيها سبيقه؟ واش فيها سبيقه؟ فيها باب و capot. فيها capot وال pare-chocs. هذا كان نجبدها سبيقه. فيها جناح مبنتر. فيها هذا جناح مبنتر صديقي العزيز. فيها الباب هذا مبنتر. فيها l'arrière مبنتر. فيها ال pare-chocs l'arrière مبنتر. ها اصبر ذاك نقول لك. فيها l'arrière هذا مبنتر. فيها زوج بيبان مش مبنترين. فيها boîte caisse مبنتره. فيها جناح مبنتر. وفيها capot وال pare-chocs. هاتي رقم هاتف حبيبي. 07 96 83 شحال؟ 36 08. 36 08. 08، مازوت ولا essence هذه؟ essence. 1.6، يكون فيها موتور 1.6 essence. اصبر، شوف الداخل، صالو هذه موتور باطا واش. خير رب. افتح لي capot، الله يفتح عليك الابواب تاع الخير ان شاء الله، الله يرضى عليك ان شاء الله. السبيقه فيها السطحه مش مسبوقه، وفيها زوج بيبان مش مسبوقين، وفيها الباب القدامي. اصبر، شوف، مسبوق مسبوق، موتور باطا، la suspension زينين. هاي هذه وراك تسف راها في شلاله، وناس شلاله تحياتي لكم وربي يحفظكم ان شاء الله. هاي زيد خلاص يا شيخ، من هي كاع مريقله هذه؟ عطاو 41 مليون. صالح، واش عندك فين؟ في الاخرى. كاع على هذيك اللي مسبوقة بال pince وهذيك. هذيك. الكوتي ذاك صفر. 207. 207، إيه، قول لي صفر. 07 72. 07 72. 96. 96. 52. 52. 78. 78. عيطوا له، ربي يحفظكم ان شاء الله. والهيه هذيك تاع من هذيك 405؟ هيا يلاه 405، يا الاخضر تاعك، ايه ما صورتهاش قبيلة. 72 تاع هذه مول هذه، عيطوا له، اللي مضروبة بال rouleau هذه. وراه غليزان، ربي يحفظكم ناس غليزان. وين من غليزان خويا؟ عين طارق. عين طارق. عين طارق. هيا روحوا، راكم رابحين ان شاء الله ومرحبا بكم عندنا هنايا، مرحبا بكم. عاد خريده، عمكم خريده راح يقول لكم ارواحوا ومرحبا، اهلا وسهلا. l'aile و capot peinture. فيها l'aile و capot، قال لكم peinture، العظمة زين، الله يبارك، صلاة النبي. لا لا، خيرات خيرات خيرات. زيد لي 0. 07. 07. 73. 73. 93. 93. 38. 89. 89. محرك كذا، امورها كاع واضحه. معاود جديد. وانت راك ساكن لهيه ولا قاعد هنا ولا؟ لا، ساكن فم. هيا مريقله، سما يجوك ثم. يجيو فم ولا نقسموا الطريق. سه يا ال numéro الزينيه، خيرات الله يبارك، essence gaz، ايه خيرات. افتح افتح، فيها raccord هنا. وين هذه؟ مسبوقة هنا ثاني، مسبوقة يا ابني. نجبدها لك السبيغه، نجبدها حبايبي كاع، ما تقوليش عليها، سكر عليا الباب. فيها raccord ثاني. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه الخريدات اللي عندنا، واللي يشقى يشقى على هذا وش كاين، والسلام عليكم.